عرفتي الليل كامل كنصلي وكنطلب في الله وكنطلب من الله نجح، لان حتى الاخر عمري وانا قريت. الحمد لله والشكر لله، وكنشكر دوك واحد الخوف. فيا الخلعة، كنترعب، وكنشكر دوك الناس لان كيحترمونا ومهلين فينا، وسبحان الله العلي العظيم. عرفتي عمري ما كنت كنعرف، دخلت عندهم وليت عارفه القران، وليت كنعرضوا، وليت كنحفظوا كلمات الحروف. الله يطول عمر اللي دار لنا ديك الجمعية، الله يطول عمره اللي دار لنا ديك الجمعية، والله يحفظه وينجيه. ودوك الناس اللي فيها راه محترمين ومهلين فينا بزاف بزاف، كيديروا لنا الحفلات، كيديروا لنا شحال من حاجة، كيعطيونا كادوات، كيعطيونا تعاونيات، شحال من حاجة كيديروها معانا. حاسه بواحد الخوف. وكان انا دابا في الدار ماشي فايقه، الله يخلي لنا سيدنا قبل ما يأذن الفجر انا فايقه. والله يطول عمر سيدنا، هو اللي دار لنا الجمعية، الله يحفظه الله ينجيه والله يطول في عمره. كانوا كيخافوا الوليدات. كنخاف، خفت غنسقط، وشحال انا كنتمحن وكنقرا، وشحال هما كيقريو فيا ونخاف نحشم بهم ما ننجحش. هذا هو المشكل. بغيتي تنجحي؟ بغيت ننجح، كنطلبها من الله، نطلب يا ربي جيب لي شي استاذ ظريف ولا ما عرف شي حاجة يوريها لي يا ربي، امين. جايبه النقلة، جايبه النقلة. لا، جايبه واحد النقلة ديال القران، لا هذا خلاها الله يخلاني نقرا. ماشي مع ولي ما قريتش، كنحفظ حتى نعيا وكنسى، راه كنحفظ وكنسى، ما كنسى، ما كنحفظش. البداية اللي صعيبة. البداية، الحمد شنو لله. موجده؟ شنو جايبه معاك؟ شنو ها؟ شنو موجده؟ شنو موجده؟ اش موجده؟ النقلة بحال سورة المرسلات، الاخر ديالها ما حافظاش كتبته، سورة الجن الاخر ديالها ما حافظاش كتبته، الاول حافظه. كنتمنى من الله الا كاين مع شي ولد الناس اللي يديرني بحال الام ديالو، كنتمنى من الله ما يحصلونيش. كيفاش غديري؟ كيفاش غتنقلي؟ غنطلبو، قول يا وليدي الله يرضي عليك احسن لي بحال امك وليدي. صراحة صراحة نعيش فيها، علاش؟ الله سبحانه وتعالى راه فوق مني وعارف كل شيء. والله يطول عمر سيدنا اللي هو اللي دار لنا هذا الشيء، هو فين كنتبرعوا كناكلوا كنشربوا كناخذوا الكادويات كنشريو لنا معاونة في رمضان. ما نقولش اول امتحان غدوزو، اول امتحان في حياتي غندوز هو هذا. دعاء حنا ما تدعيش معانا. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد ويا منزز الوعيد ويا من هو كل يوم في امر جديد، اخرجنا من حلق الضيق الى اوسع الطريق يا ربي امين. هذا الدعاء حفظته لنا واحد الاستاذة من الاستاذات اللي معانا، الله يرحم لها الوالدين. شنو قال لكم الاستاذة في تحط لكم ورقة شنو ديروا؟ الله يعمرها دار، تسوليهم يحاولوا معاك تفهمي، يحاولوا معاك تقراي. ما نقولش لك انا في الدار ميته ليا الوالدة ديالي، كاين معايا غير خوتي ثلاثة، كنقلت ما كنسي معاهم ندوي. ملي كنجي الجمعية كترجع فيا الروح، وعندي مرض نفساني. اش كيقول لي الطبيب؟ عندك ما تمشي للجمعية، عندك ما تمشي للجمعية، واخا الدواء خاصني نمشي للجمعية. الحمد لله ربي، اللهم لك الحمد ربي، اللهم اللي خلقتي لنا الداء وعطيتينا الدواء، الحمد لله. اش من مادة عندكم اليوم؟ نعم. اش من مادة غدوزوها الصباح؟ غندوزو العربية والتربية الاسلامية. العربية والتربية الاسلامية. العربية والتربية الاسلامية. نطلب الله يسهل. التليفون دخلي. لا هذا ماشي ايفون، هذه 400 ريال. هذه 400 ريال حتى هما كيوصلوا فيه ال message. هذه 400 فمي تا ما كيضرني بحال هكذا، كاع ما كنت ندير. شوف فمك. ما كنقدش نديرو كيضرني. دعي معاه، دعي معاه باش دعي معاه، دعي معاه. لا هذا وجه زوين باين عليه وجه الخير، الله يحفظه والله ينجيه والله ينجحه في حياته. هادشي اللي كنطلبوا منه ونجحنا كاملين. امين. الحاجة مسكينه عيانه. كي دايرة؟ بخير الحمد لله. امور مزيان. شحال من عام عندك؟ عندي 80 عام اوليدي. 80 عام. جيتي اليوم دوزي امتحان سادس؟ ان شاء الله الا بغى ربي. ان شاء الله. مراجعه مقاده الامور؟ الحمد لله، اللي قدرنا عليه غنديروه وليدي، وهادشي اللي كاين. كاين شي نقله؟ كاين شي؟ لا وليدي ما نعرف نقل، ما نقل ما والو، داكشي اللي كاين غنحطو، اللي عرفت غنحطو، ما عرفتش نمشي بحال هكا صافي، هادشي اللي كاين. ما شفتش يا حاج؟ كاع ما جاني النعاس. كاع ما جاك النعاس كاع؟ يا الهم. معليش معليش انا ندخلكم. الحاجة راه مخلوعه الحاجة. لا لا ديرها، لا ما تخليش، ما تخليش هي. انا خايفة من النهار اللي قالوا لها دوز، هي خايفة وباغيه تدوز، ماشي خايفة ما بغاتش، لا باغية تدوز. ان شاء الله. شنو المادة عندك الحاجة اليوم؟ والله وليدي ما عارف. عندكم العربية والتربية الاسلامية. عندكم العربية والتربية الاسلامية. التربية الاسلامية. العربية والتربية الاسلامية. ان شاء الله. داكشي اللي كاين الله وليدي. يوفقكم يا رب. آمين. يلا الله يوفقك اولدي، الله يعاونك، الله يعاونك، الله يعاونك اولدي. الله يعاونك الحاج، شكرا بزاف، الله يجازيك بخير، الله يكثر خيرك، شكرا بزاف، شكرا بزاف. مني دوزي الامتحان. لا. لا لا، هي مديرة المركز. الطيران ان شاء الله بحول الله. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. نشكروك. الله يبارك فيك سيدي، الله يبارك فيك ولدي، بارك الله فيك، الله يجازيك بخير، شكرا بزاف على الله يسهل عليك. هذه المواكبه. فكرني بيا الحاج.